يا المخفي اش تحوس؟ راني هنا. المخفي راهو بان، راهو بان بعد ما طول الغيبة، حافظ الأمن والأمان والأمان معاه ما كان حتى لعبة. والمخفي راهو بان، راهو بان بعد ما طول الغيبة، حافظ الأمن والأمان والأمان معاه ما كان حتى لعبة. يا لعبتي في كل جهة معروف، فين ما يشوفوه في المنام ما عنده لا بلا خوف، وديما صادم للقدام في كل جهة. واش دار هذا؟ سرقت الصح تاع المرأة. شوف ما حالي راني هنا نوري، اسمح لي. روح انا عندي خدمة لهنا راني. صايح حالي ما هضرناش. واش درت؟ والو. احكي. اروح اروح. ما درت والو. دير طوفه على بالك. والله affaire شابة ياه. والله هذه كانت بونكا ولا وين كانت؟ هنا في ال virage بار. في ال virage. الله يبارك يا. حبيت تخرج من الغرفة. كتابات. يا قول والله. روحوا الجامع. حبيت تخرج من الغرفة. دوك انا ندخلك للغرفة. واسمك؟ واسمك؟ عليك. احكي. باباك؟ بوعلام. بوعلام. اسم يماك؟ يا هشام. يماك. اكتيفي. منار. لا منار. وين سرق ال sac؟ في ال virage. في virage. virage. لا. رانا 19. 19. حشمشي. والله عيتني يا المخفي، عيتني. وانا بحسب انا ما عييت، حتى انا عييت. قلت لي غير هنا المخفي. قلت لك غير هنا، هما ثاني قالوا لي روح خير منا، ياك هذاك اللي سقسينا قال لك ما تمشي حنا. انا زيد ها هو تاع السجنه. هذه هي. ايه تاع الحديد. normalement هذه. روح المخفي روح. الحمد لله لحقنا لحقنا. يا درا. هبا للدار. oui. كاين كاش واحد. oui شكون انت؟ السلام عليكم. سلام. نجيب. اروح اروح. هيا قلت لك راك هنا اخويا. انا سمعتك اني جاي. شكون؟ هيا غا. شكون شكون؟ شكون انايا؟ شكون؟ ابعتوني ليه؟ لا جينا من تحت. ها يا حضرات. حضرات. ها واش راكم ديروا هنا؟ والله ما على بالي، ما على بالي. واش جابكم؟ كيفاش؟ هو اللي جابني. ايه اللي جابك؟ انا اللي بصح حضرات والله ما فهمت. حضرات. ال poulailler تاعك هذا تاعك. الله يحفظك ال poulailler ديالي نوريك. ادخل ادخل ادخل. واش جابكم لهنا؟ ها؟ وحدكم ولا زدتوا جبتوا الجماعة معكم؟ كان حتى واحد. وحدنا وحدنا حضارات. وكيفاش دوك نفهمك؟ شوف حضارات. ايوا والله انا نقول لك اللي ما عندوش شهادة على حقك تسمع. ها مسكين. سقسيت انا ياك على بالك حضارات، انا راني مخد كامل العين تابعه دعاوي الشهر كامل عليا. كي سقسيت باش نقلع العين قالوا لي طلع لهاد الدشره، وطلع طلع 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 طلعت. هاني طلعت يا اخي، انت راك هنا فوق في الطلعة. طلعت كيش ثبتك انت؟ انا مازال ما فهمتش. جيتوا وحدكم؟ وحدنا ما وحدنا. حتى ما على بالو. هذاك تحت كي قالنا الدشره روحوا ليها، جينا لهنا قالنا راهو الفوق تاع البيض هذاك تاع تنحي العين. والاخر؟ الاخر جيت باش ياك انت لاك تنحي العين. ايه على بال ما نقولش والله ما نقول، هذه خدمك دايرة زيادة. ايه ماشي انا. العين واقيلا وزيد تقولي ثاني الحسد وكذا. ايه كامل قالوا لي عندي ينحي وليد فاميليا. انا توخدت حضارات، راني موخد. ما نقدر ندير لك والو. علاه كي جات فيا انا ما تقدرش حضارات. كيما انا كيما les clients الاخرين، انا client ماشي client. راني client. علاش شفتهم هنايا مديرين la chaîne ولا؟ لا قالوا لي ما تصيبش عنده الغاشي. آه oui. قال لي يخدم بال rendez-vous، وانت انا كي جيت تعطي لي rendez-vous انا حبيبك نحي لله عبالك حضرات راني souffre، والله راني souffre. نحكي لك قبل ما تجي لعندك واش دار؟ بعثوني عند واحد العجوز اللي واش قالت لي؟ واش قالت لي؟ قالت لي ما تقلقش حضارات، ما تقلقش، انا نداوي نحوس، راني موخد. قالت لي شري هذيك تاع العود سفيحه، الصباط تاع العود هذاك الحديدة، قالت لي علقها في الباب تيتسويت. خديت لها الراي. اي واش ندير؟ نحوس على الدواء. علقت هذيك السفيحه après غد من داك غد من والصباح اللي عاد تصرى لي لطيف. خرجت جيت على la Casbah، تعرف la Casbah؟ روح. صحيح. كان هذوك حاش سمع الحمير هذوك لعبوا عليهم تما، ما كانش كيفاش تحكم كاين بالكاميون. الشواريات. ايه الشواريات ما يخدموش بالكاميون. انا قبت على واحد منهم ما نعرف الا شبهني لكاش واحد ولا حتى صوتو هكا هكا، ما نقول لك ضربني coup de ciseau، ما نقول لك بالاخر نهار شفتني هكاك. واش شفتو واش من الرجل اللي ضربك بها؟ لا، لا لا. gauche ولا la droite؟ ما شفيتش انا، ما قعدتش نتبعها، وما كيف كيف روح، روح. الصفيحه كيف كيف même qualité. بعد واحد 15 20 يوم من بعد زاد صراني مشكل، قلت نزيد نروح نشوف الخطر هادي نبدل. ثاني بعثوني عند واحد هذاك الدباره تاعو مليحة ما فيهاش risque. Mais دوك نحكي لك واش صرا. قال لي جيب ال pneu، قال لي ال pneu يقلع العين. انا وشتو في هذوك تاع البلا كاع يديروا في ال pneu وما كانش اللي صرات له العين. انا علقتو في البالكون، كي علقتو في البالكون الصباح كاين واش صرا لك؟ ها لقيت الجماعة في الدروج اللي طاحوا بالو في ال canalisateur. شاف ال pneu قدام الدار، انا باش نحي العين ما خلاص. كي زدت سقسيت après شهر من بعد حتى قالوا لي طلع، mais ما على باليش باللي انت قريت عليها هذه عضلات. هضروا لك عند الشهر هذا. ايه قالوا لي هذاك نتايا normalement نتايا. معليش حضرت تقول لي برك، قول لي هو كيفاش تعلمت الصنعة هذه تاع حبيتني ندير لك تاع البيض باش نحي لي البيض. إيه. دبر عليك. دبرت عليا هذيك المراة اللي راح تشتا، قالت لي ما نقدرش، هو اللي يقدر عليها، عنده القوة نووي. هو قلت لها كيفاش يدير؟ قالت لي ساهل، انا بالي حاجة كبيرة. فري قالت لي شوف حبه تاع البيض، عندك البيض كيما هادو موجد، موجد. شوف هادو كبر ها oui باش نفطر بهم هادو. هو قالت لي وحده برك، ما ثلاثة بزاف، قالت لي خلي لوحده اخرى، انا عندي النية نداوي وحدي. قالت لي دور لك هكا على قرونك هذا. قالت لي وحده tourna زوج سبعة tournات. قالت لي après يا العزيز. قالت لي تولي كيما سبع بنعوده، ما كانش اللي قرب سبع بنعوده ما تعرف. راني فهمت. سما دوك انا نحيك ان شاء الله. ها قلت لك حضرات يحبني في وجهي نحيك. بلا وجهك يحبني يحبني بلا وجهك. شوف الكاسكيطه راح تفريها ان شاء الله. تفريها ان شاء الله. يا ربي يا رب يا رب راح تفريها حضرات. Bien sûr. حبس حضرات. انا بعد خي ما تكلم فيا العين. وعلاش الدرويش عم بالك راح تطرطق قرونات. عاد جبت لي غادي باردين قلب وراح حضرات. هي سبعة. نقول الحمد لله بريد. بسم الله بسم الله يا العزيز. هذا tourna tourna وهذا نص يكفي. هذا مكان voilà. ثاني كيف كيف تفضلوا. وشنو هذا يا؟ راني برشا تاع موالي خليها هنا هكا. لا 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 شرفت عليها. وهذه شحال في عمرها هذه العجوزة هذه؟ حضرات ما نكذبش عليك فايتة 90 بصح هذوك الوراق يمروا في عمرها. مبروك عليها. الله يسلمك. المهم donc l'affaire هذه c'est que j'étais avisé l'information جاتنا un trafic de devises, trafic c'est-à-dire falsification des faux billets en circulation au niveau d'Alger. حضرات اورو ولا دينار؟ Euro. L'euro. عندنا معلومات اللي il me semble que c'est des blagues. يقول لك الى باب الواد ولا في ال square ولا ساحة الشهداء. Donc لينا حنايا لازمنا on fera tout باش نحبسوا هاد العصابة هادي الى غيرها. Je ne pense pas لي واحد. صرافة راهي في الجيب. راهم في la brigade يا حضارات، في la brigade. راك فرحانة؟ ما فيها الترقية يا العزيز. ايه شوف انا كيفاش درت له الحيلة، فهمت معاه، قلت له جيب لي نديرو ال singe ونشري عليه billet واحد مارقه، قلت له ندي دراهم كبار، جاب لي فاليزه صغيرة، mais انا دومونداني بزاف الكابات heureusement. لا عاونتني هذيك اللي جبتها جديدة تخدم، والله غير عاونتني. وشنو المعيونه تاعها شوية ما عرفتش تقطع الجرنان مليح مليح. هو c'est bon c'est bon فريتا. وين راني؟ اسكت برك، راني في الحومه نستنى يجيب لي القلعة تاع الغاز ومن بعد ايه المرة دير المحاجب. والله راح تمت عليا، عندي gaz de ville وطيب في البالكون. ما تنسانيش برك الترقية يا رحم والديك. ها يا صاحي صاحي تاع صاحي. يعطيك الصحة وليدي، يعطيك الصحة. هاكا وليدي تشرب فيهم كاس تاع ال jus ولا؟ تعطيني 5000 500 تاع مخزن. Oui. هذيك نزيدها لعمرك. نزيدها لعمري، ما لا روح تربح على روحك. جبت لي قلعة تاع الغاز عم بالك ما جبت، روح وليدي 5000 ما تعباش بها. يا العزيز. هاك تحواس.